Hello les chéris, j'espère que vous allez bien. يكون نهاركم دايز مزيان. نتلاقاو فيديو جديد هذا النهار اللي غادي تكون فلوغ ويكند افيك مو. اليوم نهار السبت بديت لا فيديو بديها مع 4 العشيه، راكم عارفيني ليلى والتوقيت سا مارش با. غادي نفيلمي هذا الويكند هذا كيف ما غادي يدوز، سورتو كو عندي الشغالات كوم توجور وباقي ما مشيت درت حتى شي حاجه، وهادي 4 والمغازان الاول غادي يشد معايا 6. قلت سي با غاف فهاد لا كورس هادي فهاد لومبيونس هادي غادي نديكم معايا. الى عجبكم الماكياج وبغيتوني نعاود نديرو لكم لانه ساهل بزاف وزوين بزاف. لون واحد نتاع فا بوبيير فيه هاد ديكغادي هذا. اول نوبه عثرني حطيت صبعي بالغلط، جيت نماكيك وجيت ندير البيج وكنت كنهضر في التليفون مع بي او ماشي حطيت صبعي بالغلط على لون واحد اخر في لاباليت وتا درته لقيت ويلي شنو هادشي درت. عرفتي نقول ساعتي شنو سي با غاف غير اجي نكمل الماكياج ديالك. مي فريمون كيبان لكم فوالا فريمون عجبني بزاف. حتى العكار زوين، عكار ماتمي ديال النهار فريمون جو زوين. كان برد عندنا الحال بزاف وكانت الشتا، مي هاد النهار شويه خرجت الشميشه. Alors les chéris, عندي لكم واحد الهميزه. هاد النوبه هادي هي سي ان كود برومو بور فو. دونك هاد النوبه en collaboration مع جوميا مول. شنو هو جوميا مول؟ C'est un espace qui est dédié aux marques où il est le revendeur officiel de certaines marques بحال Samsung, Nokia, Huawei, Richband. شتي انا قبيله شتي دي فاكتو اوسي بور الحوايج. عندهم لوريال، دو بودي شوب، مايبلين حتى هي عندهم. دونك هذا سي ان اسباس اللي كتلقاو فيه هاد لي مارك هادو. با بيزون انكم تمشيو تساراو ولا بقات تشوفوا بغيت نشري شي حاجه خاصني نمشي لهاد البلاصه لهاد البلاصه. دونك سا سي عندهم au meilleur prix. L'avantage c'est que comme toujours vous pouvez payer à la livraison en espèces الا بغيتيو ou bien vous payez par carte très normal au moment de passer la commande. Donc la livraison راه كتكون affichée في لي برودوي وعندكم 15 يوم باش ترجعوا لي برودوي اللي ما عجبوكمش. جوميا مول فيه جوسكا 30 مارك اللي كاينه فيه اي شاك سيمين كل سيمانه كتكون ماركه جديده. وعجبتني واحد لافراز انا جادور او حق الله اشاك فوا كندخل لجوميا جادور ديك لافراز اللي كيكتبوا هكاك بالمغربيه ديالنا كتكون مكتوبه في لو سيت بحال هاد لافراز هادي. دونك كاتبين كو المنتوجات اللي كاينين في جوميا مول هما منتوجات اللي هما 100% اوريجينال، هكا منتوجات 100% اوريجينال وغادي يكونوا دي زوفر واعرين. دونك جيم بيان جادور ديك لو ميلونج نتاع المغربيه ديالنا كتشوفها في ان سيت. جو سا سي تري بو. قلتها جو بونس لا ديرنيير فوا ملي هضرت على جوميا جلوبال. بون لي شيري انا غنخليكم لو كود برومو اللي يعطيكم موان 10%. مي قلت اوسي نوريكم جوميا مول. دونك انا نخليكم لو لين باش تشوفوا لابليكاسيون. هادو هما لي مارك ولا لي توب بوتيك اوفيسيال اللي عندهم بحال اللي قلت لكم. فوالا هاد لي مارك راكم كاملين عارفينهم. اي سي كوا لافونتاج؟ تو سامبلومون سي ان مول اللي عندكم vous pouvez acheter sans vous déplacer. هذا الكتاب هذا سيتو 11 اورو تاعي ولا 12 اورو المهم سميتو مون بودجي بوكيت. دونك هذا كنكتب فيه الفلوس اللي خسرت في السيمانه. دونك كيجيكم نهار السبت ولا حد مي ما غنديرهاش هاد النهار لان مازال خارجه نخسر الفلوس. سندخل عاد غنديرها. فرانشمون جي ترو ديبونسي هاد لي 2 ديرنيي جور. راكم عارفين يلاه كترحلوا للدار الجديده كتكون باغي بزاف د الحاجات تبدلهم وانا مشكل اللي كنخاف ندخل الكونط بونكير ديالي نشوف. فرانشمون والله ما كنقدر كنعشي شي بحال الخلعه اللي كتخلع ملي كتجي توزن راسك. عندي هذيك الخلعه ملي ندخل الكونط بونكير نشوف شحال خسرت. سي باغي مي واحد الشيء كنخسر. فوالا دونك هذا تو سامبلومون باش نكتب فيه لي ديبونس ديالي. اللي غيسولوني ديجا على الكتاب انا خديته من امازون. وفوالا غادي بحال دابا هنا في اكتوبر غتكتب شحال خسرتي، شنو هو طون سالير، شنو هما لي ريفوني اللي يعني عندك دي ريفوني لوكاتيف ولا شي حاجه. وهنا زعما هادو سي لي روسيت سيتادير الفلوس اللي كيدخلوا لك. وهادو لي ديبونس فيكس ديالك نتاع لو موا، لويي، الكتريسيتي، شارج، كريدي، امبو. وهنايا كتجي كدور. انا هاد الورقه هادي عندي وهذه ما عنديش ما كنعمرهاش هذه مي هذه هي اللي كتعمر. دونك اليمونطاسيون، انفون، فيتمون، فواتور، ترونسبور، سونتي، ميناج، تليفون، انترنت، فوالا ماتيريال دو ريباراسيون. دونك فيها بزاف نتاع لي روبريك كنتي كتعمري شنو هما لي روبريك اللي كتخسري فيهم الفلوس. بحال انا الا جيت هنايا اوتر عندي هذه نتاع لابليكاسيون باش كندير لي فوتو. سي شاك موا ادوب بور فير لي فوتو اي نتفليكس لان البليه صعيبه. مي فريمون هادشي كامل راني باقي ما قيدت هكا ديال الحاجات. اي جو سي كو هاد الشهر هذا جي ديبونسي تو سكي الكترونيك. جو سي با بوركوا مي فوالا كاين شي شهور بحال هكا. دابا غادي نخرج 4:30 هادي غادي نديكم معايا حيت غتونسوني
راجلي خرج مع بناتي وانا قلت لهم غير سيروا هاد النهار بغيتها اون جورني بور موا. ندير دي تروك اللي ماشي اللي باغيه نديرهم زعما اللي خاصني نديرهم غير نديرهم في هناء. فرانشمون عجبني شعري. ندخل للدار نوريكم شنو كندير له مي فريمون دوش وخليتو نشف ناتوريل. ملي كندير دو برودوي. ليتس جو. جو بونس غنتونجاجا معاكم في هاد لا فيديو هادي. غادي نقول لكم انني خاصني نمشي نغسل طوموبيلتي هاد الويكاند. عرفتي حالتها من الاخر. لا في ديفيسيل البنات. هو كنت باغيه نمشي حتى عند الكوافور هاد النهار ساعه ما غاديش نلحق. دريس ديزولي انت غنجي عندك بشويباتي. مي جيم بيان وحق الله بديت كنتسنس بهم. بون لي شيري شوفوا هاد لي بتي تروك هادو فريمون زوينين في اكسيون. بون انا صراحه جي با بيزوان دو ديكوراسيون مي سا جيم بيان. هادي سي اون لانتيرن فوالا il coûte 5 euros فريمون زوينه. عجبتني هادي. عجبوني هاد لي بتي باني هادو. هذا الى ا8 جو بونس. لا ماشي هو هذا. كاين هادو دي تروك ديال لو رانجمون اي مو جو سوي ا فون دابا في هاد اللون هذا. يا سا بور لي فلور جو بونس غادي يجوني في الكوزينه ياك كاين اللي يجيو في الكوزينه. شوفوا حتى هاد لو باني هذا تا هو اللي تري بو. وخلاص كاين داكشي ارجونتي مي بون انا مون كود كور سي سا. اي هادي الي جولي اوسي كي كتجي هادي تعلق هكا جو بونس. وي شتي بون انا جو فو لا مونطري. بون لي راي سولوني جو سوي في اكسيون تاع بغير لا لو. انا نوريكم لا فوتو تاع هادي. غادي تجي لا سال دو با شتي هكا بيتي ميروار اي سا كانون. لا موفيز نوفيل سي كو ما لقيتش لو كادر اللي خربقت اللي كومونديت له التصاور ما لقيتوش. تنعاود نجي نهار واحد اخر. ولا بون نوفيل لقيت لو برودوي اللي كنت باغيه لي دو فوا كنجي عليه ما كنلقاش. سا بور لا كوزين البنات الي مانيفيك ديغريسون. عرفتي ديك الخامات نتاع البوتاجي كيوليو كيشعلوا به فريمون كيزول لا غريس. دونك هذا سي ان فري كود كور اي ان توب. جو بونس كيدير اورو نسيت شحال الثمن. دونك هذا كيدير اورو و29 اي فريمون زوين بزاف في اطار الصفيفر والزرير. راكم عارفيني نهار اللي غيطلع لي فراسي غيخصني نبدل الدار كامله مي بون خديت هاد البنادل ديال الكوزينه. جادور انا الفويطه اي جادور لو تيسيو هكا. خديت هذا حتى هذا غزال للدار سي ان ديزودوريزون. المهم كيعطي ريحه زوينه فايت لي درت لكم عليه. ساليت القرعه الاولى وهذه القرعه الثانيه وما كنلقاش دائما وتا هو اني با شير ما معديش اورو شي حاجه. فوالا اورو 99 هذا الثمن ديالو. هادو لي ماسك بور الرجلين بور ليدغاتاسيون اي افوار رجيلات رطيطبين. جو فو كونساي هذا بلافوكا. اول مره باغا نجربو مي لابيتود كندير هذا نتاع الكوكو. هادي كوكو هادي كوكو. الوغ لو بروشان اغي هو افا. الا كنتو عاقلين ملي كنت حبله بملك كنت شريت هنايا داكشي ديال الدغاجي فين كنديرو الدغاجي فين درت سلو ايتو و فيو كو وي ام حبله الله يفكها على خير ان شاء الله. و voilà يدوز كلشي على خير j'espère pour elle et pour chaque femme enceinte bien sûr. j'ai toujours خلقه هنا دي سوجي. vous montre هنايا لي دراجي دو نيسانس اللي دايرين pour garçon sont très jolis. كاين هاد لو موديل هذا اللي عجبني حتى هو pour fille c'est unicorn. انتما شوفوا هنايا لا بيتيت بريزونطاسيون اللي دايرين. يا هادو كنت خديت انا اون بليكسي. الا كنتو عاقلين خديت هادو فين درت هاد لي كلوش فين درت فيهم سلو كيجيو مزيونين بزاف حتى هما. شنو اخر سينو يا سا يا لي تروك اون بابي اوسي. هاد القريعات هادو كي سون جولي. بون هذا دايرينو جو بونس تيم مارياج. هاد القريعات هادو صغيورين هكا هما مزيونين. هادو جو بونس كيديروا 1 euro 69 القريعات. هادو en métal تما ils sont jolis. هكا دي بتيت بول en plexi هكا روز tu vois دير بحال دابا في ان arbre ولا شي حاجه. كاينين لي ديفيرون تيب ديال الدراجي كيا سا. دونك هادو لي غران دراجي اللي كنعرفو à base de chocolat. كاينين هادو qui sont plus petits donc هذا sous forme de cœur. هذا sous forme de lentilles et des petites lentilles XS. هادو سي دي دراجي. Voilà, il y a dans toutes les couleurs. Et en fait, اللي عجبني هذا c'est des roses gris. Donc هذا ça fait كيدير 4 اورو 49 الكيلو. Et puis voilà, je pense il est fourré de chocolat ولا شي حاجه صراحه je sais pas. Mais bon, شوفوا les couleurs, la palette ديال les couleurs comment elle est large.
et il y a ceux-là aussi. Tu vois de les billets. Et comme chaque maman qui se respecte, خاصنا نديرو les courses. صراحة ماشي أنا اللي كنديرهم فريمون هي اللي كنمشي ندير les courses. sauf que واحد النهار avec ses parents et on est samedi et demain dimanche ما غنلقاو ما ناكلو إلا ما مشاو شي واحد فينا دار les courses. عرفتي كيف كتوصلو هزه الخناش وكتفكر نسيتي جوج حاجات. نسيت الشوكولا نوار باسيسي ماشي خميره معجونه حيت شهوتي قراشي. بون فوالا واش واش فيها ولا ما فيها. لا فين هي الغدا؟ واش مازال ما وشتي الغدا ولا شنو غديري الغدا هذا النهار؟ ديجا مع شحال ديال الساعه؟ هذه 7 الا ربع ولا لا؟ دونك هذه 7 الا ربع. بالنسبه للغدا ما طيبش الغدا، حماتي اللي طيبتها والطياب هالدي عرفتي ملي كتجي عندي كيسوسو هي ولا ماما تنقول لهم طيبوا الطياب ديالكم انا نذوق. بوغ دايرين حوته في الفران. دونك دابا لقيت فين غادي ندير لا بابي الومنيوم وغادي نشعل عليها باش طيب. بون لاسيوس اللي كدير حماتي ديما كانت انا في خباري حيت انا بور موا كندير الحوت كندير كلشي طيب في دقه وحده. هي كتسلق لي بوم دو تيغ اي لي كاروت افون كوم سا الحوت ما يتطلقش بزاف ماشي تبقى حيت الحوت غادي يطيب بلو رابيدمون كو لي ليغوم. دونك كوم سا يطيبوا في لو ميم نفس الوقيته. لقيت فين غادي نجمع الثلاجه بيتا سخونه بعدا حماقيت على نعاودكم. دابا بغيت ندير القراشل خاص كنقول ما جبتش خميره معجونه. ساعه ما خاصهاش خميره معجونه، خاصها غير خميره ديال الخبز ناشفه. ملي لقيتها لقيت ما عنديش النافع. دونك يمكن نمشي نجيب النافع انا و مي افون خاصني نجمع الثلاجه. عندي اصغر ثلاجه في التاريخ في اي دار، هي اصغر ثلاجه اللي عندي انا. وعندي ثلاجه وحده اخرى تحت دايره في البيت اللي كاينه فيه لا شويه تما دايره فريغو واحد اخر لان هذه فريمون ما كتقدش حتى حاجه. فرانشمون ما كانت حتى حاجه سبيسيال. انا ماشي من الشكل الناس اللي كيكسو يستفوا في ديك الثلاجه ويديروا هذا البانيه داكشي ما كنعرفش ندير. انا كندير حاجه وحده فريمون هي شفت في انترنت ما هي اللي لقيت راسي قادت ندير. دونك تو سامبلومون الحاجه اللي كندير سي كو ملي كندير هذاك نتاع لي فروي اي لي ليغوم كندير لو بابي سي تو. قالك سا ابسورب لوميديتي بلوس كو سا جو في ريان. تلاشي يجي تقولوا لي واش نتوما من الشكل اللي كتستفوا الثلاجه ولا في حالي نورمال الثلاجه عادي علاش غنستفوها. المهم انا جا كل واحد صاحبتي غتقول لي انا جادور الثلاجه تكون مقاده ومستفه وكل حاجه داكشي مي موا نو مي فوالا جو فودري بيان سافوار واش كاينين الناس بحالي حيت ديك الناس الاخرين ولاو منهم بزاف. مايتامي شنو جابو؟ بون انا جي دغوا او بتي كور. نشوف الزاز نشوف ولا لا اجي لينا نشوف لي شوفو اللي قلتي بغيتي بحال ايناس قبيله. ايش دور قالتلك والو بات الضفيره حتى هي ما تندلها لا تريس. وريني لي بيل شوسور كو تو شوازي. بون انا راني خدامه دابا جالسه كندير المونتاج نتاع لا فيديو هادي اي البنات كيتفرجوا. اجي نشوف. واو elles sont jolies. Non, c'est à moi. C'est toi qui as choisi ça? Oui. Ah, tu l'as اختاريتي. Moi, j'ai pas de chaussures. Oh là là, elles sont trop belles. Ouais, عندنا شنو شراك باباك؟ هانتوما ها بنتي شرات اول فيغني ديالها. فوالا قالت لك بحال لا مارك ديالي ديال ايسي. فوالا قالت لك سي لو ستيل كي بغي في لو ماغازان. المهم هانتوما عقلوا على هذا النهار. بنتي عندها 7 سنين ونص شرات اول صباغه شراها لها باها. سي جيتي افيك تو ما كنتيش غتشريها. c'est vrai. C'est vrai. Pourquoi? Parce que t'es encore petite. Non, ça c'est pas. Ça c'est pour mon âge. Ça c'est pour ton âge. Qui paraît le week-end tout est permis كإيناس. شنو درتي؟ الايفون ديال ماما. الايفون ديال ماما. شكروا لي تليفوني كيتفرجوا ياكلوا. صباح الخير. اليوم نهار الحد. Mes nouvelles fleurs. Je les ai reçus hier, vraiment très jolies. Donc pour le ftor, كاينه تيم سكري تيم سالي. انا كنبغي نفطر مزيان فريمون جادور بويضه فروماج وداكشي كامل. اي سا سي لو ميور نص ديال الدار. يلا لي موا شاك جروب
L'infinitif se déguise, asperger. C'est pas se déguise. Se déguiser, asperger, clôturer, dévoiler. Non, ça se termine par 0, 2, 4. Oui. en néerlandais. Yalla. Nul, 2, 4, 6, 8. Voilà. And oneven. Oneven. Oneven, c'est sûr que ça se termine pas par nul. Ça se termine alors par quoi? Ça se termine par les autres noms. Qui sont un. En néerlandais. In, drie, 5, 7, 9. Voilà. Orange. Allez, c'est bon. هي كدير لي دوفوار وانا مونتاج عاوتاني مونتاج. ايناس عيات من لي دوفوار. غتورينا شنو غتورينا ايناس؟ Les petits oiseaux. لي بتيز انيمو ديالها. Ou les poissons. اي لي بواسون. يلا اوب خرجناهم من الشبيشه. اي فوالا. فين هو الوازو ديالك وفين هو ديال مالك؟ Le bec rouge, c'est le mien, il s'appelle Clochette. Et si c'est le bec orange, c'est Melek. Et il s'appelle Coquille. ياك يلا ورينا لي بواسون. يلا اوب بون. عجبني صاك فلوغ افيك موا. جي ابريسيي. نمشيو دار الباب. Ouais. يلا نطلعو. On va passer par là. Allez, ورينا لي بواسون. بيب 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 بيب. 6 poissons. 6 poissons. عندهم سميات ولا ما عندهمش سميات؟ Ils ont des noms ou pas? Des prénoms ou pas? On n'a pas encore fait tous. Les jaunes, c'est les miens. Et les oranges, c'est ceux de Malek. Oh là là, t'as de la chance toi. Malek, c'est là, elle a appelé Baby Jack. Baby Jack. Farah. Alors, je vais vous montrer. C'est mon vernis. Le vernis que j'ai acheté hier. Très brillant. Je l'ai mis. J'arrive! C'est la même marque. Joli. نهار ديال التصوير كاين هاد الجبل. Cette montagne. ومازال اون اوتر مونطاني تحتاج. Oh là là. Merci princesse. Je sais plier. Je sais plier. ما عرفتش تطوي. Si. لا. Si. انت غتضربني براسك. راه كضربني برجليك. Si. هادو هما الترابي هادو هما الترابي. Si. كوكو في الكوزينه هذه جوبونس الخمسه ديال العشيه تغدينا. اي دابا كملي ديك الطوال الحاجه غتجيبها لي هذا النهار ولا ما غنتكلمش معاك هو النافع. دونك اونفان غادي نصوبو القراشل. دونك بالنسبه للاغوسيت ديالنا غادي خصنا القراشل غادي خصنا كاس ديال دانون مسوس. بيان سور هاد لاغوسيت هادي يمكن لكم ديروها في الترموميكس كما يمكن لكم ديروها عادي. اي كنتو بليزيور اللي جربتيوها عادي وعجبتكم وجاتكم زوينه. جوج بيضات غادي نديرو معلقه ديال الملحه. ماشي معلقه غير نص معلقه. انا تنصفوا هاد البيض وداكشي كامل. وغادي خصنا 60 غرام ديال سنيده. الوغ 60 غرام كتجي شويه مسيوسه مي بحال اللي كنقول دائما كتجيني انا هي هذيك مع ملي كدير زبيده كونفيتور وداكشي كامل. فوالا دونك انا غندير هادشي هذا ديالي غنديرو يتخلط 10 سكوند فيتيس 4. الوغ انسويت في لاغوسيت ديالنا كناخدو هاد لو غوبلي هذا كنعمروه من الزبده ومن الزيت. دونك انا درت الزبده دايبه وكملتها بالزيت العاديه. اي في لو ميم غوبلي كناخدو دونك هاد لو غوبلي هذا فيه 100 مليلتر. دونك هذا كنجي كنعمرو بما زهر ياك. كنزيدو عليه 2 معالق نتاع الخماره ديال الخبز وكنزيدوهم لو ميلونج ديالنا. هنايا كنجيو كنديروها 20 سكوند فيتيس 4. فوالا باب. انسويت غادي ناخذ النافع. دونك راك شتيو النافع هذا كان شويه كبير. دونك انا مشيت قطعته. المهم دوزتو شويه في الترموميكس باش هرستو لان كانوا ديك الحبيبات كبار. غادي خصنا القياس نتاع 2 معالق كبار ديال النافع. وانا جادو انا فوق القراشل هو ديك المذاق ديال النافع. الا ما كانش ماشي قراشل.
اي باغي بور الزنجلان كنشري انا هذا الزنجلان تيكون ديجا منقي ومحمر وغيخصنا 2 معالق كبار وس. ودابا غادي نديرو الفرط ولا لافارين باتيسيير. دونك كنديرها بين 550 و 600 غرام على حساب النوع نتاع الفرن. ما خاصش تكون لاباط ثقيله وما خاصهاش تكون خفيفه. انسويت غادي نديرو لو مود بيترا نتاع العجين وكندير لها 8 دقائق لان كل ما تعجناها كل ما جات مفشفشه وكتجي زوينه. فوالا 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 اي فوالا. المهم البنات الا فيتكم جربتيو لا غوست هذه ديال القراش قولوا لي ان كومونتير كيفاش جاتكم كوم صا شجعوا في الداخلين يجربوهم. الكريفلاس ديالنا ها هما دو خمروا. دونك خمروا الخمره الاولى وكنجيو كنبوضوهم وهذه الخمره تاع هكا البيض. اما كندير نورمالمون كندير الصفر ديال البيضه وكندير معها نسكافي سوف كو ما عنديش نسكافي. وفوالا قلقت الحليب كيخليها تحمر. دونك اون فا فوار سا aujourd'hui. كنزل لك الباطل على ولدك. Et puis voilà. On va clôturer la vidéo ديالنا هنايا. هادو هما القريشلات جاو تري تري بون زوينين لذاد باقي ما دقتهم غير ريحتهم زوينه. Et donc ça va être coffee time. On va clôturer la vidéo هنايا. j'espère ان هاد لا فيديو دي تكون عجبتكم. سي ان ويكاند افيك موا. لو ويكاند صراحه باقي ما تسالى مازال غنتعشاو مازال غنغسلوا البنات شعرهم وديكشي شعرهم غندوشو لهم زعما وديكشي كامل. مي فوالا باش ما تجيش طويله بزاف. جيسبر فريمون ان لا فيديو تكون عجبتكم. اي نيزيتي با ا مدير نعاودوها من دابا واحد الشهر ولا شهرين نعاودو عاوتاني شي ان ويكاند افيك موا اون سي جامي جبتي ليغات بون بان دويل الشعر افون شاك با. اي بي فوالا جو في دو غرو بيزو وما تنساوش تتبعوني في انستغرام ديالي اللي هو تو بور سو فير بيل. فوالا انا كيتلفني شي حد كيجي حدايا تي بتي شينو اريت افيك تي غون تو فا لي سالير. Bon, je vous fais de gros bisous. On se retrouve dans une vidéo. Inch'Allah. Slama.